ألف أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء ذا بل ادارك علمهم في الآخرة تا تبت يدا أبي لهب وتب سا ثم كلا سوف تعلمون جيم جزاء وفاقا حا حتى زرتم المقابر خو خلق الإنسان من علق دال داود منا فضلا زال ذلك اليوم الحق را رفع سمكها فسواها زا زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا سين سبحان ربك رب العزة عما يصفون شين شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك صاد صاد والقرآن ذي الذكر ضاد ضرب لنا مثلا ونسي خلقه طا طاسين ميم ظا ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا عين علمه البيان غين غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب فا فإن مع العسر يسرا قاف قاف والقرآن المجيد كاف كم أهلكنا قبلهم من قرن فنادوا ولا تحين مناص لام لقد وئدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل ميم ما كان لكم أن تنبتوا شجرها نون نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون واو والضحى والليل إذا سجى ها ها أنتم أشد خلقا أم السماء بناها همزة أإله مع الله يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا